مبروك عليك اخوخيته ديالي، ربي اللي عالم بيا شحال انا فرحانة ليك في هذا النهار. رمانه راه بحال بنتي، تبارك الله عليها، قاده بشغالها، هي اللي غتكلف لينا بهاد العرس كامل. ما عرفتش مالي اناناس، رمانه كتضحك ليا في وجهي، ولكن كنحس بها بحال الا باغية تخطفك مني. غير كيبان ليك حبيبتي، انا ديالك وحتى واحد ما يقدر يفرقنا. تيقي فيا وما تخافيش. خالتي، ليلة الحنا خليوها عليا، بغيت نوقف مع بنت خالتي ونفرح بها، كلشي غادي نتكلف به، غير تهناو. ويلي، الشوفه ديالتو ليها ماشي عادية، ياك ما داكشي اللي خفت منه غادي يوقع؟ جبت لك اللبسه ديالك بيدي، صراحة جا معاك هادشي بزاف اناناس. رمانه، حطي داكشي وسيري بحالك، ما خاصكش تدخلي عندي في هذا الوقت، حشومه. كيعجبني الراجل اللي كيتعزز، عاد ما زدت زعمتيني باش نديك ليها. هادي ليلة ديالي، خاصني ننسى هاد الوسواس ونفرح، ياك انا هي العروسة. رمانه بنتي، سيري طلي على اناناس، شوفي واش خاصة شي حاجة قبل ما نخرجوا. واخا اخالتي، انا غادية عنده. عمرك فكرتي كون اختاريتيني انا بلاصتها؟ ديك الخوخه ما كتستاهلكش، انا عارفه باللي عينك زايغين فيا وداير راسك رزين. لا، شنو هادشي اللي شفت؟ واش غير عينيا كيكذبوا عليا ولا قلبي كان حس من الاول؟ سكاتي دابا حسن من اي هضره، الضربة ملي كتجي من القريب كتهرس الجهد والنية. خوخيته وقفي عافاك، داكشي اللي شتي راه ما كانش مقصود، ما تخليهش يريب لينا كلشي دابا. خالتي، انا راه نيتي صافية، بغيت غير نعاونو حيت عريس، وصدقت انا هي الخايبة، والله حتى ما قصدت والو. هادشي غير الخلعة ديال العرس اخوخيته. رمانه اختك، سدي هاد الباب وما تشفيش فينا العديان. واش هذه هي الفرحة اللي كنتسنى؟ الدموع في ليلة حنتي، قلبي كيقول لي هرب قبل ما نزيد نضيع. بكي بكي مع راسك العروسة، هذه غير البداية، الفرحة ديالك غتولي جنازه وانا ناس غيكون ديالي. خوخيته عافاك ما تبكيش، انا جيت نصفي الخواطر، راه ما عندي حتى شي حد من غيرك. حط عينك في عيني وجاوبني نيشان، واش عمرك حسيتي بشي حاجة من جهة رمانه؟ قسما بالله ما كاين والو، غير هي اللي زعمات وتصدمت. ديك الترديده اللي في عينيك جاوباتني، السكات ديالك قصحني اكثر من الجواب براسو. زوقي الحنة اخو خيته، هاد الليلة غندمر لك كلشي والراجل غيولي بخاتمي انا. شنو كتخبي يا رمانه؟ هذيك الشوفه ديالك فيها شي غدر، انا حاسه بك ناوية على شي حاجة. تخربقت كامل، كيفاش غنصلح هاد الغلطة ونرد الثقة دابا الخوخيته ديالي؟ خاصني نلقى شي حل بسرعة. شوف شنو ساق الزار حتى عندي انا بالضبط، منديل ديال الاناناس. الزار اليوم واقف كامل معايا انا. هاد المنديل غيكون هو الساروت اللي غيسد باب هاد الزواج بمرة وحده. هاد المنديل غيكون هو العافية اللي غتحرق لهم الفرحة هاد الليلة. الحب زوين ولكن الشك ديما كيغلب. غادي نخليه حدا حوايجي انا باش ملي يلقاوه كلشي يفهم باللي اناناس عطاه ليا في السر. الفخ واجد، كلشي في بلاصتو دابا. منديل صغير، نظره وحده، وعرس كامل غادي يتقلب عليها في ثانية. خاصني نرجع ونبان قوية قدامهم، ما غاديش نخلي رمانه تشوفني مكسورة واخا قلبي كيتهرس من الداخل. ارتاحي اخو خيته ديالي، الليلة ديالك وما خاصكش تفكري بزاف، حاولي تنساي على الاقل غير هاد الليلة. علاش رمانه هادئة بهاد الطريقة؟ كاين شي سر مخبياه مورا ديك الضحكة البارده، وهاد الهدوء كيزيد يخوفني. اويلي، هاد المنديل ماشي ديال العريس، علاش مخبي وسط حوايجك ارمانه؟ جاوبيني. شوفوا كاملين، واش هذا ماشي منديل اناناسه؟ علاش لقيتو عند حوايج رمانه ومخبي بحال الا كان شي سر بيناتهم؟ علاش ديما انتي ارمانه؟ علاش كل حاجة زوينة في حياتي خاصك تخسريها ليا؟ قلبي ما بقاش قاد يهز هادشي كامل. رمانه جاوبيني دابا وقدام كلشي، منديل اناناسه شنو كيدير عند حوايجك وفي هاد الليلة بالضبط؟ والله حتى انا تفاجأت، يمكن هو طاح، يمكن هو تحط، ويمكن كاين شي حاجة ما بغاش اناناس يهضر عليها. مسكينه خوخيته، كل ما كتقرب تصدقو كنوجد ليها سبب جديد باش قلبها يرجع يتكسر من الاول. شنو واقع هنا؟ علاش كلكم ساكتين وكتشوفوا فيا؟ وهاد المنديل ديالي كيفاش وصل لهاد البلاصة؟ ياك الغدار، هادشي اللي كان خاصني نعرف عليك، كنتي كتضحك عليا هاد المدة كاملة، حشومه عليك اناناس. خوخيته. سمعيني قبل ما تحكمي عليا. هاد المنديل ديالي بصح، ولكن عمري عطيته الرمانه ولا خبيت عليك شي حاجة. كون عرفت هاد المنديل غيدير هاد الفضيحة كاملة كاع ما كنت نخليه عندي. سمحي لي اخو خيتا، كنت كنحلم بهاد الليلة بالسعادة والهدايا، ولكن في الاخير هاد الغرفة ولات شاهده على دموعي وعلى المهانه اللي عمري غنساها. باقي كنشوف الشوفه ديالهم، المنديل، السم ديال رمانه، واناناس اللي بقى ساكت. كلشي كيدور في راسي، وهاد الليل طالع ليا بزاف. صافي ما بقاش عندي الجهد نزيد نصبر، غنمشي في حالي. العروسة اللي تهرست الليلة ما غتصبحش معاهم في هاد الدار. عافاك مدام تينا، غير دقيقة نشرح ليها. ما نقدرش نخليها تبات مقهوره وكيسحاب ليها انا تخليت عليها في هذا الموقف. سير بحالك دابا، بعد منها الليلة، ما محتاجاش لكلامك. البنت مصدومة ومجروحه، وشوفتك غتزيد تفكرها غير في داكشي اللي وقع. راه في هاد المواقف العقل هو اللي خدام، السكات والهدوء هما اللي غيطفيو هاد العافية. الا بقينا كنهضروا غنزيدو غير نفضحوا راسنا. قلبي دارني عليها مسكينه، الزواج بادي بالشك والمشاكل، يمكن ما فيه خير ليها اصلا. واش هذه هي السعادة اللي كانت كتسنى؟ كل ما تفكرت وقفتها تماك كنزيد نتاكد رمانه ما كانتش كتقاد الورد ولا الهدايا، كانت كتخيط في شي مصيبة باش تفرقع هاد العرس. فريزيتا سمعيني مزيان، رمانه هي اللي حفرات هاد الحفرة الخوخيته، انا شفتها بعيني كدور بالهدايا. خوخيتا عافاك ما تبقيش هكا، ما نقدرش نشوفك حزينة بوحدك، انا هنا معاك، بغيتك غير تحسي بلي كاين اللي كيبغيك. عييت فريزيتا عييت، الا بقيت في هاد الدار غنبقى ديما تحت داك الشك، هادشي قاصح على قلبي بزاف. كلشي غادي كيف ما خططت ليه مسكينه، الانهيار ديالها جا دغيا، صمتها هو السلاح اللي غيقضي عليها بلا ما نوسخ يدي. الكرامة ديالي هي اللي بقات ليا وما غنخليش هاد الليلة تقضي عليها. خاصني نخرج من هاد الدار بسرعة، غنهز غير حوايجي اللي جيت بيهم، ما بغيت حتى حاجة من هاد العرس، لا ذهب ولا حرير، بغيت غير نهز قلبي المجروح ونمشي. خوخيتا واش غادي تمشي؟ عافاك ما تمشيش وتخلينا، الا مشيتي غتخلي بلاصتك كبيرة وهاد الدار غتولي كحلة علينا كاملين. صافي سالا السكات، ما غنبقاش نتفرج في هاد الظلم ونغمض عيني. رمانه خاصها تخلص على داكشي اللي دارت. خطواتي تقال ولكن قلبي خفاف من اللي خديت القرار. صافي هاد الدار ما بقاتش ديالي، وخوخيتا اللي كانوا كيعرفوا صافي مشات. خوخيتا ما يمكنش تكون مشات، البيت خاوية بحال قلبي دابا. خدلتها ملي كانت محتاجاني ودابا خسرتها. تمنيت هادشي يبقى بيناتنا باش العرس يكمل على خير، ولكن الكذبة الا كبرات كتحرق اللي حداها قبل مولاها. واش انا رخيصة لهاد الدرجة باش نتعذب قدام كلشي؟ فرحتي رجعات عزه وانا باقا واقفة بحال شي غبية ما فاهمه والو. واش غتصدقوا هاد التخربيق وتخليو العرس يريب؟ رمانه كتلعب بالكلمات وانا كنحلف لكم ما بيني وبينها والو. الا كان هاد الزواج غيبدا بالفضايح والهمز واللمز بلاش منو كاع. واش ما بقيتوش كتحشموا تلعبوا بسمعتنا قدام البراني؟ ما بغيتش نكون انا اللي كنفرق بين خوخيتا واناناس، غير نساو شنو قلت واعتبروني ما هضرتش. عافاكم واش واقعه شي حاجة خايبة؟ علاش كلشي تبدل في وجهه؟ خوخيتا كتبكي وقلبي كيضرب بالجهد. واش كنتي كتلعب بيا هاد المدة كاملة؟ خليتيني نعيش الوهم حتى جات رمانه تفيقني على شوها ما عمري نساها. والله ما خبيت عليك شي حاجة، المنديل ديالي، ولكن كيفاش وصل عندها الله بوحدو اللي عالم. ما كيهمنيش المنديل دابا، كنت محتاجك تغوت وتقول هادشي كذوب. الثقة ديالي فيك صافي مشات. ديك الشوفه الماكره شفتها من قبل. رمانه ملي دخلت عليها ديك الليلة ما كانتش كتقاد الهدايا، كانت كتوجد الخطة ديالها. فريزي تحلي ودنيك، رمانه راها كتلعب بينا كاملين. هادشي اللي واقع دابا ديك خيتي هي اللي خططات ليه من الاول. انا درت جهدي باش نستر ما ستر الله، ولكن الفضيحة ملي كتبغي تخرج ما كيشدها حد. الله يحسن عوانك خالتي. خوخيتا اختي دموعك غاليين عليا، الجرح صعيب وخصوصا من اقرب الناس، mais راكي قوية وغتجاوزي هاد المحنة بحال ديما. سمعني مزيان، بنتي غالية عندي وما غنسلمهاش للراجل بحالك اناناس. القرار تخاد وكل واحد يمشي في طريقه. صدري مزير عليا، كيبان ليا كلشي كحل. واش انا كنحلم ولا هادشي بصح؟ كيفاش فرحتي تبخرات في ثانية؟ ما تبعنيش، ما بقيت باغية نسمع صوت حتى واحد. هاد الليلة غتبقى محفورة في قلبي وما حال واش غنسمح لكم. هادشي بحال شي كابوس، فرمشة عين خسرت حياتي والثقة ديال عائلتها. واش كاين شي تبرير غينفع دابا؟ دابا اللعبة عاد فهمتها، رمانه ما ربحتش بالصدفة، هي اللي فصلات وخيطات هاد المصيبة، ولكن مازال ما سالينا. الظلام ديال هاد الجرده خفيف قدام الظلام اللي خليتيني فيه. عافاك اخوخيتا، ما تخليهمش ينجحوا ويطفيو شمعتنا هكا. الحمد لله لقيتك، ملي لقيت بيتك خاوي الدنيا كلها ضاقت بيا. ما تهربيش مني عافاك، انا هو السند ديالك ماشي العدو ديالك. الهضرة الحلوة سالا وقتها، الدموع اللي طاحوا اليوم غسلوا عيني ومحاو الثقة. بغيت الدليل اللي يسكتهم. الا كنتي مظلوم جيب لي الدليل. فهمتك، اللوم ماشي عليك، اللوم عليا انا. السكات ديالي كان غلطه، ولكن دابا انا غادي نرجع للدار ونجيب لك الحقيقة. سمحي لي يا خالتي تينا الا زربت في الكلام، ولكن العافية شاعله في الدار وانا عارفه شكون اللي شعلها. السكات في هاد اللحظة حرام. حتى داك النهار بالليل شفت رمانه بيديها كتغطي شي حاجة حدا الهدايا، ما فهمتش داك الساعة، ولكن دابا كلشي بدا كيوضح ليا. خالتي الدموع ديال رمانه قدوب في قدوب. ملي بكات خوخيته رمانه كانت مخبيه واحد الضحكة في جناب فمها، انا شفتها وتخلعت. كيفاش غفلت على هادشي كامل؟ واش بصح رمانه اللي دخلتها لداري دير فيا هادشي؟ ربيت الحنش وخليته يعض بنتي في ليلة عرسها. هاد كرزيته بدات كتلعب بالنار اللي غتحرقها. الا خلات مدام تينا تشك فيا الخطة كاملة غتمشي في مهب الريح. خاصني نتصرف دابا. مدام تينا، واش غتصدقي بنات صغار ما فاهمين والو في الحياة؟ انا اخر وحده ممكن دير هاد الشر في هاد الدار. صافي، دابا ما غاديش نرجع باش نترجى شي حد يصدقني، غادي نرجع باش نقلب ونكشف ونعري الكذبة اللي دخلات بيني وبين خوخيته. شوف كيفاش كتقاد قفطانها بكل برودة. كرزيته عندها الحق، هادي ماشي مرة، هادي السم كيمشي على جوج رجلين. كانت واقفة هنا ودارت هذيك الحركة بيديها، مستحيل نكون غالطه، شي حاجة طاحت منها ولا خلاتها هنا. قلبي حسسني باللي كلشي هنا. شنو هذا؟ خيط بيض لاصق في الثوب ديالها، نفس الخيط ديال المنديل ديال الاناناس. الخطة ديالك تفرشات ارمانه. هاد الخيط كيسوى دابا الذهب، هذا هو الساروت اللي غيفتح باب البراءة ديال الاناناس وغيسد باب دارنا في وجه رمانه المسمومه. لا. دابا اخالتي تينا، واش مازال عندك شك باللي هي السبب في هادشي كامل؟ خالتي شوفي بعينيك، هاد الخيط لقيته لاصق في قفطان رمانه ملي كانت كتخبيه، وهو نفس اللون ونفس التطريز ديال المنديل. كيفاش خيط صغير يخليك تشكي فيا ا مدام تينا؟ هاد البنات حاقدين عليا وبغاو يلصقوا فيا التهمة باي وسيلة، ما تيقيهمش، هادشي كذوب. النهاية ديال هاد المسرحية غتكون على يدي. المنديل، الخيط والشك، كلشي غيتفرش دابا، واللي دار الذنب الليلة غيخلص الثمن غالي. اكبر شمته هي ملي كتغطي على الظالم وكتزيد تعفس على المظلوم. اللعبة اللي بداتها رمانه في داري انا اللي غادي نساليها الليلة. شوفي في عيني ا رمانه، ملي طاحت الشوهه علاش هضرتك كانت كلها الغاز بدل ما تقولي الحق نيشان؟ واش غتسمحي فيا اخالتي على قبل هضره ديال برهوشه ما فاهماش حتى شنو كتشوف؟ انا راه سكت ديك الليلة غير باش نحميك انتي. خالتي انا ما كنكذبش، رمانه تخلعات ملي شافتني ديك الليلة، يديها كانت كترعد وهي كتخبي داك الثوب الابيض، انا شفتها مزيان. حتى انا ما كنرتاحش ليها اخالتي، ديما كتشوف في خوخيتها بواحد الشوفه خايبة ملي ما كيردش ليها شي حد البال. صافي دابا عاد فهمت كلشي. الهضرة الناقصة، الشوفه الحزينة المكذوبة ديال رمانه، والدليل اللي بان فجاة. الخطة كانت مدروسة. مدام تينا، واش غتضربي كلشي في zéro على قبل دريات صغار ما حاملينش يشوفوني في هاد الدار؟ هادشي راه حشومه وعيب. في خيزيطه القلب ملي كيبرد ما بقاش كيهمو شكون حرقو. اناناس بريء ولا مذنب، النتيجة وحده، القصر اللي بنيت في خيالي تهدم. اناناس خوخيتا سمحات فيك وما بقاتش مسوقه ليك، انا بوحدي اللي حاسه بك دابا. ما تخليهمش يفرقونا ويخليونا حنا هما الخايبين في القصة. جمعي راسك ارمانه وبعدي مني، القوالب ديالك ما بقاوش خدامين معايا. انا غنمشي نعترف بكل شيء لخالتي وغنكشف الاعيب كاملة دابا. الثمن ديال السكات غالي بزاف، خلصته من دموع خوخيتها ومن كرامتها. كيفاش غنقدر نشوف في عينها ونقول لها سمحي لي وانا السبب في كل شيء؟ مدام تينا، خوخيتا، انا جيت نعترف بالغلط ديالي. رمانه شحال هادي وهي كتحاول تدخل بيناتنا بالرموز والتلميحات، وانا بقيت ساكت حيت ما بغيتش الصداع في العائلة، وفي الاخير وانا اللي خلصت الثمن غالي. كون غير دويتي بكري، كون رمانه ما لقاتش كيفاش تدخل بيناتنا. خليتيني نحس براسي غبية وانا كنشوفها كتلعب بيا وانت شاهد وساكت. عرفتي الا ما نطقتي بالحقيقة الليلة قسما بالله حتى نخرجك من هاد الدار وما يشوفك حد باقي. ما تبقايش تمثلي عليا دور المظلومة ارمانه. الكرامة اللي كنت كنخاف عليها انت مرمتيها في التراب. خالتي تينا، رمانه كيسحاب ليها حيت حنا صغار غنخافوا منها ونسكتوا، ولكن انا متاكدة هي بغات تفرق خوخيتها على اناناس. الخوف بدا كيدخل لقلبي، هاد الاحساس جديد عليا. كنت انا هي اللي كنوزع الخوف، دابا وليت انا اللي خايفة من الشوهه اللي كنت باغا نديرها لخوخيتا. كنت كنبكي بوحدي ودابا انت يا رمانه اللي غتبكي قدام كلشي. ولكن انا ما غنتشفى ما غندوي، غنخلي الحقيقة هي اللي تعريك قدام العائلة. هاد الدار كانت مبنية على الثقة، واللي شعل العافية في هاد العائلة غادي تحرقوا قبل ما تطلع الشمس. تجمعنا الليلة باش نعرفوا الحقيقة ونفضحوا اللي شعل هاد العافية. مول هاد الفعلة غادي يخلص الثمن قدام كلشي. شوفي فيا ارمانه، البكاء والتمثيل ما عندي ما ندير به. قدامي انا غتهضري بالمعقول. منين جاك داك المنديل؟ خالتي، واش كيبان لك فيا وجه الخيانة؟ انا غير وقفت حداهم وصدقت انا هي الحيط القصير اللي بغاو يمسحوا فيه الغلط. انا باقا صغيرة ولكن عيني ما كيكذبوش. هي اللي حطات المنديل تماك وما كانتش كتقاد الهدايا، كانت كتخبيه. كرزيته كتقول الحق، حيت ملي بان المنديل رمانه دارت راسها تفاجأت، ولكن عينيها كانوا كيبانوا بحال الا عارفه كل شيء. كيفاش اناناس نساه ومشى نيشان تلاح حدا حوايجك انت وفي وسط ديك البلاصة اللي كنتي واقفة فيها؟ جاوبيني، الناس كانوا داخلين خارجين، يقدر اي واحد يحطو تما باش يحصلني. علاش غندير هاد الفضيحة لراسي؟ باراكا من المسرحيات، انت ما طيحتيش المنديل، انت طيحتي كرامتي قدام عائلتي، وهاد الجرح ما غيتسدش بالدموع الكذابه. ما كاين لا سر لا والو، كاين واحدة مريضه ومحساده حاولت تدخل بيني وبين خوخيته حيت ما قادراش تشوفنا مجموعين. واش وصلت بك الوقاحة لهاد الدرجة ارمانه؟ ربيتك في داري، عطيناك الحنان، وبغيتي تخطفي خطيب بنتي. السم اللي كنتي كترشيه نقطة بنقطة عماني انا الاولى. هذه هي الطعنه اللي ما عمرني ننساها. انا ناس كذاب هو اللي كان كيعطيني الامل في السكات ديالو، دابا ملي حصل بغى يمسح فيا كلشي باش يخرج هو البطل. هذه اخر مرة غنجاوبك فيها، انا بريء من وسخك. قلبي اختار خوخيته وانت اختاريتي الشوهه، وها انت لبستيها الليلة. ما بقى ما يتخبى ارمانه، الكذوب سالاو. واش انت اللي حطيتي المنديل باش تفضحي بنتي وتوقفي العرس؟ جاوبي. خالتي، هاد الخيط اللي لقيناه لاصق فيها هو نفسه اللي في المنديل. هادي ماشي صدفة، هذا دليل قاطع باللي هي اللي سرقاته وحطاته. علاش كاملين تجمعتوا عليا؟ حيت انا ما عندي حد يحامي عليا، كلشي متفق باش يدمرني ويمسح فيا وسخ هاد العرس اللي راه بوحدو. الغيرة ديالك مرض، الحسد خلاك تحفري ليا قبر بيدك وتدفعيني فيه وانت فرحانة. شكون اللي يقدر يكون بهاد البشاعه من غيرك؟ انا ما بغيتش نأذي حد، بغيت غير حقي في الفرحة. ملي شفتها غتاخدوا ليا عقلي ما بقاش معايا، ما قديتش نشوفو معاها. ايه بغيت اناناس وبغيتو ليا انا ماشي الخوخيته، وهي ما كانتش كتستاهلو واستعملت المنديل باش نفرق بيناتهم. انا كنشفق عليك ارمانه، حيت اللي كيبني السعادة ديالو على خراب ناس اخرين عمره ما كينجح. سيري راكي خسرتي كلشي الليلة، براءتك بانت، ولكن الثقة ديالي فيك مازال ما رجعاتش. ما نقدرش نكمل العرس، قلبي مازال بارد من جهتك وخصني وقت مازال. عمرني تخيلت العرس ديال بنتي العزيزة يولي عزا. الفرحة مشات وبقى غير هاد السكات اللي كياكلني في صحتي. الدموع نشفوا وما بقيتش ديك العروسة اللي كتسنى شي حد يحميها. الجرح مازال كيضر، ولكن علمني نوقف على رجلي. كيفاش غنحط عيني في عينك يا بنتي خوخيته؟ الشوفه فيك دابا كتعذبني، السماحة ولات كتبان ليا قليله في حقك. خوخيته ما تخافيش، رمانه مشات في حالها، حنا هنا معاك وما غنخليو حتى حد يبكيك مرة اخرى. هاد التكشيطه اللي لابسه ثقيلة عليا اليوم، حيت الكرامة اللي كنت كنفتخر بها طاحت من اللي ما قدرتش نحميك يا بنتي. سمحي لي يا بنتي ظلمتك، خفت من الشوهه في الزنقة ودرت شوهه في داري. انا السبب في داك الجرح اللي في قلبك، وكنتمنى شي نهار تقدري تسامحيني. داكشي اللي دارته رمانه كان سم، ولكن السكات ديالي والبروده ديالي كان هو الموس اللي كمل عليك. السماحة ساهله في اللسان، ولكن القلب مازال كيعقل على النظرات ديالكم كاملين. اعطيني وقتي حيت الجرح كبير. عارف باللي الهضرة دابا ما غطردش اللي فات، ما جيتش نقلب على عذر، جيت نعترف باللي خدلتك ملي كنتي محتاجاني نكون معاك. ما عنديش باش ندافع على راسي، حيت اكبر خيانة هي ملي تخلي اللي كيبغيك يواجه العاصفة بوحدو، وانا خليتك في البرد. كل ثانية تعطلت فيها باش نشرح كانت كتذبحك. كان خاصني نقلب الطبلة عليهم كاملين ديك الليلة، ماشي نبقى كنتسنى. ماشي المنديل اللي جرحني اناناس، اللي جرحني هو الشوفه ديالك ديك الليلة، الشوفه د واحد خايف من الفضيحة اكثر ما خايف عليا. ماشي المنديل اللي جرحني اناناس، اللي جرحني هو الشوفه ديالك ديك الليلة، الشوفه د واحد خايف من الفضيحة اكثر ما خايف عليا. ما كنطلبش منك تنساي ولا تسامحي دابا، كنطلب غير فرصة نوقف قدامك كيف خاصني نكون، وغنصلح كل شيء. الثقة ما كتشراش بالهضره اناناس، غتعب معايا حيت اي حاجة غديرها غنبقى نشك فيها لواحد المدة. هذا هو الثمن د الخذلان. الصدق ديالك دابا طفى شوية من ديك العافية اللي كانت شاعله فيا. مني كتعترف بالغلط بلا ما تهرب كنبدا نشوفك بوجه اخر. هاد الجرده كتعرفنا اكثر من الدار، هنا بدينا وهنا بغيتنا نعاودو نبداو، بعاد على الحساد وبعيد على عيني العديان. الا غترجعي ليا بغيتك ترجعي حيت قلبك بغاني، ماشي حيت خفتي من الهضرة. انا غنتسناك واخا ياخد هادشي سنين. اليد اللي جرحاتني هي النيت اللي قادرة تداويني. الا وعدتيني باللي هاد الغلط ما غيتعاودش انا مستعدة نبدا معاك صفحة جديدة. العرس الحقيقي هو ملي جوج قلوب كيغلبوا الحسد وكيبقاو شادين في بعضياتهم. اليوم انا كنحتفل بانتصارنا.